جين علمنا ما قبو شفتسيتو تقم إباداتي في تقم دينك دي تقم دنيا شفتسيتو أمانة دا دلقان هل كان يقول يا خيستي متى خيتي رجرت شفتنو أمانة دا إخوة الإيمان ثانك التعامل مع المراجعين أمانة بلي الإسلام أتي وقانا ما وجي وادليدو نما وجي وادليدو سني وجين لست صاحب فضل عندما تؤدي حق مراجع آتي نما جعل ميك أبنتاني إفبيخجا وانما وجين اتقافة مقب تانما وجين دلقا دنيا هاتو تآخرا هاتو إسيسا كيستي آتي إسي قفت حقا بل قد أخذت لا هذا أجرا آتي إسيسا نرد من دالي هافرتو من دالي هافرتو باتو وهي أمانة إسين أمانة لا وكلها الله لك رب سبحانه وتعالى إسيسا نرسي خاي ولي الأمر نمني سقبة تلقاك أبو إسيسا سر خاي أمانة لا سيفي نما إسي سر خاي جدتي أمانة لا جدو أمانة لا سر خاي متي اتقافة مانكي أمانة لا سر خاي خناف جدّا إسيسا نتحق عن دلقون أمانة لا وأنت ممثله أتيسيسا سيتو إسي قوتا وإن سيتو إسي الرسا أمام أصحاب اتقافة ما إسي جدتي اتقافة ما قوتو خير راقب سيجد جورا فهل تؤدي هذه الأمانة يا إلمنما أمانة تنانساتي أبجو جرت مومي أبجو تنجرت أم تنسى الأمانة أمانة تنيران فجا جرتاتي والثقل وهي ألفنا سيدا دقتا جرتا إسين تنبر وانا تقويا كياما إراغافة متيسو وما أكثر خصوما من لم يبال بهذا معلومة أكم مقوتي الدميس نميسي تنقوتين دابتنين قويا كياما دا آتي أمانا نقولني خونا نقوتي خونا تنقولني جتشودان مقوتي جبدو معلومة أكي الدميس جا والمعيد أخطر الأماكن وبلين إسلاما قويان كياما سن خنسرات الرد اتقافة من قدان نمر ربه اتقافة مامادا ججو قويان بالما قويا حمادا قويا وليل إراشينو إتي إسي سنجلانا قبون انجره يوم السرات يوم الله يبقى ملك مقرب وبلين إسلاما قويا كياما قويان دلدل قبا دبرانسوني قويا ملائكة ربي تدي فما تهلين إسرى نقبهون تين يوبلين إسلاما ولا نبي مرسل نبيين إرقملين خان إرى نقبه هنتين يوبلين إسلاما إلا جس على ركبته ملائكة ربي برد فمس نبيين إرقماتيس نمو جلبر التائي يا ربي كمو ما انتاجي قويا نمو شيناك وبإفنياتو ججو بلين إسلاما خانا أبججو بلين إسلاما نبيون ربي سبحانه وتعالى دلي تكن قبدن ملائكان دلي را قلقلاوتان خإبادة ملائوان تكنياتا دغاتين قمنه غويا إسان سنو جلبي فچيسو جچو غويان سنو بلين إسلاما خانا أبجج يا نما أمانة باتي جرو مئات أمانة را أكم جرتاجا من شدة الموقف جبين غويا كيامارا وأنت تتعلق بكلامنا يا علمنا ما خديرا دلا يا خطيقا غدا أتي خامانا باچي فميجرو خرهم مان سي في مخلوق جدتي لم تجرتو مئة غويا سنرا أكم تهوتيسا فهل تنجو أم تسقط مي غويا سن سيرات قبتي نغيبا تمو اتشخيسا خفوتيسا أتمان مي إفلالي مي أتمان إفقرد جا والعياذ بالله من ذلك السقوط وبل الإسلام ربي تما جنفنا غويا سن أتشير رأي بدخيسا خفورا ربي ما جنفتو نبر باچي سوچو بل الإسلام خانا بجا قبرتن إسلام أماناتنا إيقجون دير كما ربي سبحانه وتعالى نور رخائي ور أماناتنا الرا نغيبو رحم مرورا نغيبو تهولاتو نغينو باسا غويا سنججو بل الإسلام خانا بجا حق رحمما حق أمانا أكمل جبان إيقجون نبر باچي سا